عليا. خي كيف تقول لي بوسكيتش مش ملاعبي؟ كيف؟ أعوذ بالله من غضب الله. ملاعبي يا محسين، قال لي راهو باش يخرج ورقة حمراء باش يهبط في عضة انيستا. انيستا ما يهبطش في بلاصته، انيستا régisseur، عمره ما يكون pivot. حطها نص شايح. كيف نحط ناس شايح وسرقوستا حقرها هو حسين؟ ما هو مال انت زيد الفلوس وخلنا نعدوها لص اكس وكهو. لصيكس ما نعديهاش انا لصيكس. دينامو كييف حقره انت العاد. اسمع اسمع، تيماني طلعت للجبل بحذا بنور، قال لي راهو ماتش فيا ريال تأجل. والله باهي، وسع بالك يا عليا، وسع بالك. صالح صالح يا اخي، ماتش فيا ريال تأجل الصالحة ما تقوليش. ولا iPad بتاعي مش قلت لك chargé هنا وتبدل لي في بوانة مارسي يا صالحة دو. أعوذ بالله من غضب الله، هنساش باش يفضها معاهم. ما قلت لي خير العاتي، ما قلت لي خير.